أنا. اسمي عمر. هو. اسمك عثمان. هي. اسمها عائشة. أنت. اسمك أحمد. أنت. اسمك فاطمة. هذا طالب. هذا طالب. هذه طالبة. هذه طالبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما اسمك؟ اسمي عثمان. وأنت ما اسمك؟ اسمي عمر. كيف حالك يا عثمان؟ بخير والحمد لله. من أين أنت يا عثمان؟ أنا من اليمن. من أين أنت يا عمر؟ أنا من مصر. تشرفت بمعرفتك. الشرف لنا. ما اسم هذا الطالب؟ اسمه علي. وما اسم هذه الطالبة؟ اسمها عائشة. اسمي عمر. ما اسمك؟ اسمي علي. كيف حالك يا عمر؟ بخير والحمد لله. من أين أنت يا علي؟ أنا من الجزائر. وماذا عنك يا عمر؟ أنا من مصر. تشرفت بمعرفتك يا علي. شكرا لك. اسمي عمر. ما اسمك؟ اسمي عائشة. كيف حالك يا عمر؟ بخير والحمد لله. وأنت كيف حالك يا عائشة؟ بخير والحمد لله. من أين أنت يا عائشة؟ أنا من فلسطين. أهلا وسهلا بك في مدرستنا. شكرا لك.